تبارك الله الاخوان، اللهم بارك اللهم بارك لشباب الخير، قول اللهم بارك. تبارك الله. هذا واحد السيد الاخوان جا عندنا، جا قلب السلعة وشاف كي دايرة تبارك الله، اللهم بارك. السلعة راه خاطره الاخوان تبارك الله. السلعة كي دايرة، شوف لي العسل يا سفيان، العسل العسل، اللهم بارك. هذا هو العمارة. هذه ولد عبد الرحمن. شوف لي اختو لي كي دايرة، راه السيد اللي شاف سحابه ما سحابه زيد سحابه عسل هذه خاطره تبارك الله، الله يبارك. والاخوان تبارك الله. والعماره اخوان كما قال السيد ضروري من العمارة للانسان باش تعطيه 5 اطرو ديالو. والله ما يدوز عنده خويا، يدوز عندنا حنا. هذاك الشيء اللي كاين، حيت كيبقى تقليدي باش تعطيه 5 اطرو ديالو تبارك الله، الله يبارك. السلعة كي دايرة تبارك الله، لا مليح. والزيت السيد رجع عندنا حتى لهنا وقلب السلعة كي دايرة. كلشي يكون عندنا. شحال من عام هذا عبد الرحيم؟ شحال من عام دابا؟ كل عام كيجي عندنا خويا سفيان. هو العام الثاني. هذا العام الثاني الاخوان باش جا عندنا. شوف شوف خصو ليك دايرة، الله يبارك يا ولد الخير، الله يبارك تبارك الله تبارك الله. والله يصدق لي تو بهذا الخير هذا تبارك الله. ياك هاني تبان معايا اخويا، ماشي مشكل ماشي مشكل. مرحبا، كي داير اخويا؟ لاباس عليك؟ هاني صحيحه؟ مرحبا بك عندنا. الله يبارك فيك. الله يحفظك ليا. مرحبا بك. شوف شوف جيتي عندنا بلا زيت مرحبا بك، ماشي زعما جيتي عند حزيتي في القلعة السراغنه مرحبا. الله يحفظك. انت والعائلة ماشي مشكل كامل. الله يرحم والديك. قلبتي السليعه؟ ها؟ لا لا الله يسخر. قلبتي السليعه؟ نعم. شفتيها؟ داكشي الفيديو هو اللي كاين. لا لا. وما قلب المعصره. نعم. من قلب المعصره، من الحجرة، من شجرة الحجرة اللي عندك. انا صورت الزيتون تا هو. ضروري صورته العيدات، صورت انا في 3 ايام. لا لا مزيان. ملي جات وطحنت حتى اليوم. لا لا داكشي كبير. تبارك الله، الله يبارك. السلعة اللهم بارك. سير اخويا عبد الرحيم. سير اخويا النقطة اخويا طاق السويسه جات شوية حارة، ولكن هذه 4 ايام سويمينه كتحكى. يوميا. اي زيت؟ ها؟ اي زيت كتدي هذا الوقت هذا؟ ديال هي البكريه، هي البكريه. ولكن راه كتعجب تحلوها، ما كتبقاش فيها ديك الحرورية. لا لا ضروري ما كانتش هي ما تحمل. لا بدا. هي النسمه، هي ديك النسمه. هذاك الشيء اللي كاين. المهم حاجة وحده راك تعرفها ما نقولش نقولها لك، هي بلاصة باردة والظل صافي باش تحافظ على اللون ديالها والمذاق ديالها. سير اخويا عبد الرحيم. شحال باغي السيد عبد الرحيم؟ باغي 160 يدرو. 160 الاخوان. باغي 180. الله يسخر. حنا ندير كاع اللي فيه. اللي عندنا هذاك الشيء اللي كاين تما اللي عمرت مرحبا. ان شاء الله تبارك الله، الله يبارك. والختوري ديال الزيت ملي كتهز 5 يدرو كتحس بها ثقيلة تبارك الله. انت سفيان شوف العسل ما كاين. تبارك الله، الله يبارك يا شباب الخير، كل اللهم يبارك الاخوان. وما تنساوناش في ال partage ديالكم، خير منكم شي commentaire يكون زوين الاخوان. السلعة abonner تبارك الله. هذا الراجل مرضي والدينا، هذا الراجل السيد السلعة كي دايرة تبارك الله. هذا السلعة ما عرفوش. الله يسخر لي، الله يجيب لك التيسير. الله يسخر لي تا هو. شحال ديال متر هذه؟ 30 تاع خويا تما، خويا عبد الرحيم. خويا باش يدي السيد الميزان ديالو تاع خويا. باش باقي العبارة هو هذا. المهم راه سير عبد الرحيم. اكون هاني ما تخاف حتى حاجة. شوف خسوريا، شوف ضرب لي على خسوريا سير الاخوان تبارك الله. راه ما شوف سير ما عندش الجودة الزيت ما كنطحنوش. والله لا اقسم بالله الناس معيطين لنا شحال هذا، ولكن ما بغيناش نبداو. واش عارف خسوريا الزيت؟ قول لي لا فين نجي. واش عارف خسوريا الزيت كي دايرة؟ كاع عندنا الناس كيقولوا بالله صبروا علينا شوية. كتلقى الزيت وداك الشيء. لا لا الزيتون الاولى هي اللي كتبقى. لا بدا. تبارك الله. انا بص انا. تبارك الله تبارك الله، اللهم بارك. اللون ما تيبانش الجهة الاخرى الاخوان باش تفهم، يعني خسوريه وثقيله الزيت، اللهم بارك. ها انتم اللهم بارك. الزيت كي دايرة تبارك الله. ولا شباب الخير، الله يقول اللهم بارك. تعاونوا معنا بال like الفيديو خير من كتعرف الزيت اخو سفيان. راه شي كيعرفوا الزيت، راه يشوفوها من الفيديو يوريك انت خسوريه كي دايرة تبارك الله. الله يصدق ليه، حنا نديروا اللي علينا والكمال على الله. سير عبد الرحيم تبارك الله. كما قلنا الاخوان راه من قلب المعصره الاخوان باش تفهموا الاخوان، عرفوا السلعة اشنو ديتي باش تعرف السلعة شنو هي مطحونه، فهمتي كيف؟ كل انسان راك عارف ماشي بحال بحال، والله يسر وبلديه السلعة تبارك الله. ها انتم الاخوان راه كنخليوها حتى كتصفى عاوتاني هنا في البرميل، يعني ما كندوزوش في الماكينة، كتبقى في البرميل باش. ها النمرة الاخوان، الناس اللي شافوها النمرة 16 و60. هذه فيها هي جوج سلعات، فيها السلعة هي نفس السلعة، وفيها 16 و 21، هي سلعه وحده. سير عبد الرحيم. 80 درهم 75 درهم. وما عندكش بحال الخضار. السلعة فيها تبارك الله. صار تبارك الله اللهم بارك. راه المهم المعصره قالك تبارك الله الخسوريه هذه رقم واحد هذه. سير عبد الخسوريه تبارك الله. عندك من اللي راه مزيان. وجا عندنا نبرعوا خوس. ايوا حق نقول للمشاهدين الثمن باش الناس يعرفوا واش كاين، باش يعرفوا الناس كاين. شوف الثمن اللي قلت شحال غير مع الراجل هو غيقول الثمن شحال واحد. اي بشحال زكيت مع عبد الرحيم؟ 70 درهم الاخوان باش زكينا معاه. فين قلت لك ويله؟ دابا العبارة اخوان ديال الساكنة الطريه هذه. ها؟ فين قلت لك ويله؟ الساكنة الطريه ولكن ما مقلعاش. سير الله يسخر. سير على الله ابو عبد الرحيم الله يسخر. السوق عبد الرحيم السوق. الليل خير تبارك الله، الله يبارك. حنا الاخوان راه اي واحد بينه وبين الله، حنا في الخدمة مع الناس ضروري الاخوان. هذا هو عامين هو كيجي عندنا، هذا هو العام الثاني الاخوان. تبارك الله. وكتحس بها الاخوان من الشوفه، كتحس بها ثقيلة السلعة تبارك الله، كتحس بها ثقيلة غير من الشوفه ديالها. اللون ديالها تبارك الله راه اللهم بارك. والمذاق السيد غيقول لكم المذاق، حنا ما غنحكموش، هو اللي غيحكم على المذاق غيقول لك باش تفهموا. تبارك الله. قول لي كي جاك محمد المذاق، دابا بدو على المذاق كي جا. لا زين، انا تيعجبني الزيت اللي فيها شوية الحرورية. شوية الحرورية هذيك ماشي مشكل، كتمشي مع الوقت كتم غادي وكتنقص. لا مزيانه الزيت خاطره وزينه. سير الله يسخر لك. الله يحفظك. الله يسخر. الله يا اخوان دائما اللهم بارك. المهم الاخوان السلعة الاخوان اللي واعدناكم بها تبارك الله، انت السلعة كي دايرة الاخوان، سلعه اللي طايبه ومليحه اللهم بارك. ها السلعة اللي مليح طايبه، السلعة سلعه ديال الواد الشرقي كتجي نيشان من ال ferme direct لهنا، ياك اس محمد؟ السلعة المرقد ديال هذه منين اس محمد؟ مليح السملاليه مليحة. البلاصة باش يعرفوا الناس. اش من هاكا كيتسملني ما عارفاش. الشرقي السملاليه راه من هذا كيسالوا الخدامات راه طينا لهم حلوبه دابا اليوم. سير الله يسخر تبارك الله ان شاء الله. كلها زكاتي ما درت طراوي. السلعة تبارك الله. السلعة كاع وحيده كنجلدوا فيها بحال بحال. تبارك الله السلعة. المهم الاخوان ان شاء الله نهار الاثنين تكون واجدة. الله يسر. اليوم ان شاء الله غدوز غتبقى نهار الاثنين تكون واجدة باذن الله تبارك الله اللهم بارك. السلعة خير موجود تبارك الله وزينه وطايبه. ها تبارك الله الله يبارك. السلعة طايبه الاخوان، الزيت تبقى عندك على طول العام. شنو على طول العام؟ هذه garantie على طول العام garantie تبارك الله الله يبارك. المهم الاخوان ان شاء الله غتبعوا معنا كل شيء المراحل ديالها كاملة حتى كتولي الزيت الاخوان، وان شاء الله الساعة 8 كلشي غيكون في راسكم الاخوان تبارك الله الاخوان اللهم بارك. السلعة اليوم الاخوان اليوم الثاني السلعة الاخوان تبارك الله، هاي سايرة غادي الاخوان بتاريخ الاخوان 2025 شهر 10 الاخوان في 31 يوم، 31 الشهر ياك 31 اللهم بارك. السلعة الاخوان سايرة كتطحن تبارك الله، ثلاثة الحجرات اللهم بارك. السلعة الاخوان نتمناو خير باذن الله تبارك الله اللهم بارك. اللي شاف الخير قول اللهم بارك. ان شاء الله الفيديو الاخوان غيكون في جميع المراحل من الاول حتى الاخر. وبالنسبة للطحين الاخوان كتبقى من 40 دقيقة حتى ساعة الاخوان ديال الطحين على حسب السلعة الا كانت طايبه ولا لا.